السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة إن شاء الله. مرحبا بكم في قناتي المتواضعة، قناة طيور الزنا طنجة المغرب. إن شاء الله بإذن الله عز وجل، كما تعلمون الإخوة، إن شاء الله في فيديو سابق كنت حطيت إن شاء الله وصفة ديال الجلبان الله يبارك مع البيض الله يبارك، واليوم إن شاء الله نعدلوا إن شاء الله بإذن الله عز وجل وصفة أخرى إن شاء الله، وهي العدس إن شاء الله بإذن الله مع البيض، ثم ان شاء الله باذن الله عز وجل الكسكس كما تعلمون. ان شاء الله اليوم حبيت نذكركم ان شاء الله كيفيه استعمال الكسكس ان شاء الله باذن الله عز وجل. كما تعلمون الاخوه، ان شاء الله هنا ان شاء الله باذن الله عز وجل هنا كاس ديال الماء دافئ ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى، وهنا ان شاء الله كاس ديال الكسكس، ان شاء الله. كما كتعرفوا الاخوه ان شاء الله باذن الله عز وجل، قد ما درتي الكسكس قد ما خصك دير الماء ان شاء الله، لكن الماء خصو يكون دافئ باذن الله عز وجل. ان شاء الله باذن الله، بسم الله، نبدا على بركه الله. بسم الله ان شاء الله باذن الله عز وجل. الكسكس ديالنا ان شاء الله باذن الله نكبوه دابا ان شاء الله ان شاء الله. من بعد ان شاء الله خصنا نديرو بعد قطرات زيت زيتون ان شاء الله، قطرات زيت زيتون. بسم الله نخلطو مزيان ان شاء الله باذن الله عز وجل. من بعد ان شاء الله باذن الله نكبوا عليها الكأس ديال الماء الدافي ديالنا ان شاء الله باذن الله عز وجل. الاخوه كما كتشوفوا معايا الله يبارك. دابا الاخوه نخلي ان شاء الله الطعام ديالي 20 دقيقه، نشرها حتى 25 دقيقه ان شاء الله باذن الله. من بعد يشرب ان شاء الله الطعام ديالي ان شاء الله، ونعدلو مع الخلطه ان شاء الله باذن الله. وهذه العدس ديالنا الاخوه ان شاء الله من بعد ما من البارح ان شاء الله رقدتها ان شاء الله في الماء، ان شاء الله كما كتشوفوا معايا الله يبارك. دابا راه رطبه ان شاء الله، غنقوم بالطحن ديالها ان شاء الله باذن الله عز وجل. بعد ما غسلتها مزيان، غسلها ضروري الاخوه مزيان نشفوها ان شاء الله باذن الله عز وجل. وهذا البيض ديالي كما كتشوفوا اخوه تا هو ان شاء الله نقدمه معاه ان شاء الله باذن الله عز وجل. خليكم معايا ان شاء الله نطحن هادشي ان شاء الله، من بعد نكملوا الفيديو ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى. دابا ان شاء الله نطحنوا ان شاء الله هذا الزين ان شاء الله باذن الله. كما كتشوفوا الاخوه اللهم بارك، هذا الزين هي طحنت الحمد لله رب العالمين. دابا ان شاء الله نطحنوا البيض ان شاء الله باذن الله عز وجل. خليكم معايا الله يبارك. للتذكير الاخوه ان شاء الله باذن الله، بالنسبه للبيض ديالنا ان شاء الله راه كنخليو بالقشور ديالو، كنطحنو بالقشور ديالو كما هو معلوم ان شاء الله هكذا. بعد ما طحنت البيض ديالي شوف كيولي الاخوه اللهم بارك ما شاء الله. الله يبارك الطعام ديالي الحمد لله راه شوف دابا ما شاء الله تبارك الله كما كتشوفوا انا ما شاء الله. دابا نقوم بالخلطه ديالي ان شاء الله باذن الله عز وجل. وهذه الاخوه عندنا واحد الميزه بالنسبه الحمد لله، انا كنزيد مع الفيتامينور اولا الكالسيولوكس اولا الاس ولا الاو، الحمد لله اللي كاين موجود عندك في الدار قدموا معها ان شاء الله باذن الله عز وجل. خلطه ممتازه وفعاله ومجربه، انتم تشوفوا ان شاء الله الطويرات كياكلوهم الحمد لله، والامور بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. وهذه الاخوه كما كتشوفوا معايا هذه الحمد لله حنا فرقنا في الطباسل ديالنا كما كتشوفوا معايا ان شاء الله، هم مفرقين في الطباسلات ديالهم ان شاء الله باذن الله عز وجل، باش نقدموا لهم ان شاء الله باذن الله عز وجل الاكله ان شاء الله. هادشي اللي كاين الاخوه، خليكم معنا ان شاء الله وتحياتي. كما كتشوفوا الاخوه هو كيتسنى الخلطه، ها هو دابا ان شاء الله ياكل ان شاء الله باذن الله عز وجل. سبحان الله العظيم، ها هو كياكل ان شاء الله الله يبارك. اتمنى من الله عز وجل الاخوه تجربوها ان شاء الله. وهذه الاخوه الحمد لله راه مده وانا خدام بها، ودائما وابدا الحمد لله رب العالمين ماشيين بالبروغرام. كل نهار الاثنين شنو كاين ان شاء الله، والثلاثاء الاسبوع كامل الحمد لله ماشيين بالبروغراماسيون كل مره وشنو كنعطيهم ان شاء الله، واي حاجه غنبارطاجيها معكم. وكتشوفوا الحمد لله وندير لكم فيديو للطويرات ديالي كياكلوها ان شاء الله، وعاد ان شاء الله باذن الله عز وجل باش تشوفوا اللي كاين الحمد لله. اي حاجه مرحبا الخوت. كما كتشوفوا الحمد لله الطيور في صحه جيده والحمد لله، لا بالنسبه للفراخ ولا بالنسبه للامهات اللي كان عندها الفراخ الزغاليل الفراخ الصغار، راه تبارك الله اللهم بارك وزيد في ذلك كيطلعوا في صحه جيده. اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. هادشي اللي كتشوف الله يبارك، هادو هما باقيين صغار اللهم بارك، هما كياكلوا الحمد لله، راه في عمرهم تقريبا شهر. شوف اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم كيحماقوا عليا، وداك الشيء اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. ونتمنى من الله عز وجل يعجبكم الفيديو، وخليكم مع الفيديو حتى الاخر،
ونتمنى من الله يعجبكم المحتوى، وما نساوناش الاخوه من الاشتراك ان شاء الله، وليصلكم الجديد ان شاء الله، وفضلا وليس امرا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، حياكم الله جميعا بدون استثناء.